بالذات لما بنتكلم عن موضوع الفلوس مش بحب اقول قوي انه ده الصح وده الغلط، كل اتنين ليهم شكل مختلف، كل اتنين ليهم اختيارات مختلفة، بس المهم في الموضوع ده ان احنا نبقى متفقين. ايه نوعية الاسئلة اللي ممكن اسألها؟ اسئلة زي طريقة صرفك ازاي، ودي حاجة على فكرة مش محتاجة اسألها سؤال مباشر، انا محتاج وانا في العلاقة وفي الخروجات اشوف اللي قدامي ده بيصرف فلوسه في ايه وازاي وامتى وكل قد ايه. محتاج اسأل اللي قدامي في الوقت اللي مش معاك فلوس بتتصرف ازاي، ايه فكرة مبدأ التحويش في حياتك. الاسئلة الاهم بقى، انت شايف العلاقة دي انه انا بحط اللي عندي وانتي بتحطي اللي عندك وعندنا بنك في النص وبنصرف منه، ولا انه انت ليكي فلوسك اصرفي على نفسك وانا المسؤول عن البيت ومسؤول عن العلاقة. تاني عايزة اقول مفيش صح ومفيش غلط، في النهاية انتوا الاتنين اللي بتقرروا ايه الحاجة اللي تناسبكم انتوا الاتنين. اسئلة حساسة جدا وبتحمل مشاكل كبيرة جدا بعد الخطوبة وبعد الجواز، لكن لو من البداية فرشين الموضوع ده وحاطينه على الترابيزة وحكينا فيه وفهمنا بعض فيه، امور كتير هتتحل في المستقبل.